بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقولة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائعين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين. وأحمده فوق حمد الحامدين. اللهم أنت الواحد بلا شريك والملك بلا تمثيل. لا تغاد في حكمك ولا تنازع في ملكك. أسألك أن تصلي على محمد عبدك ورسوله وأن توزعني من شكر نعمات ما تبلغ بي غاية رضا وأن تعينني على طاعتك ولزوم عبادتك واستحقاق مثوبتك بلطف عنايتك وترحمني بسدي عن معاصيك ما أحييتني وتوفقني لما ينفعني ما أبغيتني وأن تشرح بكتابك صدري وتحق بتلاوته وزري وتمنحني السلامة في ديني ونفسي ولا توحش في أهل أنسي وتتم إحسانك فيما بقي من عمري كما أحسنت فيما مضى منه يا أرحم الراحمين.